السلام عليكم يا احلى متابعين، وياكم حسين من قناة المقنع. طبعا اليوم راح اشوفكم كيف نفتح ال season الخامس. طبعا نعرف اكو شفتوا كثير، لكن اريد افتح وياكم، اريد اشوف الى وين اصل بال RP وشنو اكو مميزات طبعا ما تعرفوها وما شارحين بعض القنوات عنها، فاليوم راح اذكرها بهذا الفيديو. طبعا اذا تشوفون نقطة حمراء هذه مال التصوير خلينا ننزلها هنا. المهم يا حبايبي، طبعا انت من تكمل الموسم تجي على هذا الموسم هنا، راح تجي هاي الاشياء تجمعهن مال الموسم، اذا انت جامعهن، واذا بعدك ما جامعهن فاجمعها هسه. هاي ينطيك مال ال season الفات اذا وصلت انت الى حد يعني فوق ال diamond. واشوف انا هذا الصندوق هنا ينطوك شغلات هذه مال الحذاء، ومثلا شوف انا بعدني كل شيء ما ماخذها، قلت له بالتصوير اخذها. فهذا التيشيرت اول شيء حذاء والتيشيرت والبنطلون، بعدها تجي النظارات. طبعا النظارات هسه هاي بس اكملها بعد لي 3 دورات يمكن او 4، راح احصل على هذه النظارات. شيء حلو. خلينا نفتح ال season هنا. طبعا ال RP خلينا نشوفه، مثل ما تشوفون عندي ال RP 2، واني حالف ما افتح ال RP. شوف المهمات مكملهن هسه اشوفكم اياها، هاي المهمات كلها مكملها ما فاتحها، حتى هذه ظلت بس يعني هذه عندي بس افتح دروب ما فتحتها، ظلت بس هذا الشيء، وهذه كلها مكملة. قلت ما افتحها الا اشحن، طبعا ردت اشحن الفيزا صارت فيها مشكلة. المهم هسه احنا مع موضوعنا هذا، خلي نفتح ال Royal Pass امامكم ونشوف كيف راح يتغير. نفتح بطاقة الترقية من هنا، نختار ال 600 وننطي شراء بطاقة من هنا. بسم الله. حلو، مو مثل ذاك كان يجي هيك يصعد من فوق لجو، كان شيء احلى. هسه يعني شيء مو حلو. على السريع اعطاك اياه حبايبي. طبعا اذا ما تعرف تسوي حساب سوق بلاي امريكي، لان اكو انت لازم تسوي حساب سوق بلاي امريكي حتى تقدر تشحن اللعبة، مثلا تخلي من سوق بلاي تشتري يعني بطاقة جوجل بلاي، فراح اخلي لكم الشرح باسفل الفيديو. واذا ما تعرف هم كيف تركبها راح اخلي لكم هم شرح ثاني كيف تدخلها البطاقة، هم كذاك باسفل الفيديو. المهم هنا هسه فتحناها، ونجي نفتح المهمات هذني حتى نشوف ايش راح يطلع لنا هنا بال Royal Pass. وهذه اول شيء طبعا يجوز شايفين انتم ناس كثير سووها. حلو هذا السلاح. طبعا اللي انا قريت بعض ينشرون بالفيسبوك يقولون هذا ال season ما حلو. كيف ما حلو يا صديقي؟ وهذه كل البدلات والاسلحة والالوان هذه كلها موجودة هنا، وتقول عندنا ما حلو. حتى هذه السيارة والبدله الاخيرة هذه ام ال 100 شيخ يعني جدا روعه. هذه خاصة ام الباتمان، طبعا لا شيل هاي يلا تبين. فهذه كانت يعني كثير حلوة. هسه خلينا نشوف وين نقدر نوصل Royal Pass. نيجي هنا. طبعا عندي بطاقة راح تزودني 5، لان كل ما تشتري هسه اني راح يعطوني 5 مال ال season اللي بعد اللي يجي السادس. فهاي كل واحد عنده، انا مال ال season الرابع هذه اذا استخدمها راح تزيد 5 RP مثل ما تشوفون. خلينا نستخدمها. حلو، صارت 7. ونجي نفتح باقي هاي الشغلات. طبعا نشوف المكافآت اللي جتني. نجي نفتح هذني اللي عندي وينهن. هذه 100، حلو، صارت 8 9، خلينا نشوف لي وين نوصل. 10، حلو، 11 12 13 12. يابا وين 13؟ بعد ما صرنا لازم النوبة. هسه 13، حلو، ظلت يمكن هذه الوحدة. والله لحظة عيني بس اكمل تصوير. okay، وهاي صار ايش قد عندي ال RP؟ صار عندي ال RP 13، لكن بعد نقدر نزوده من هذا الصندوق اللي يجينا هنا. ينطينا همين RP 2، راح نصير ايش قد؟ بعد دقيقة هسه افتح المكافآت. نجي نشوف ال RP هنا، هذه 2 همين كذلك. شوف ايش قد صارت؟ صار ال RP عندي 15. حلو، هسه نجي نفتحهن الباقيات هذني كلها، نجي نفتح الكل، مو نفتح وحده. اول شيء خلينا نشوف شو ينطونا. طبعا المشكلة بالمجاني ما منطين شيء حلو كثير، بس فقط حذاء وبنطلون، يمكن تيشيرت اذا ما على ما اظن. اي وهذا التيشيرت، يعني اشياء شوية حلوة، لكن بالمجاني يعني المفروض يعطوكم اشياء اكثر، لازم يجبروك تشتري. فهذه انا لي وين انطوني؟ يعني ما انطوني شغلات لحد الرقصة الى ال room الثلاثي، نفتحها كلها ما بيها حيل، افتحها واحدة واحدة. هذا حلو القناع طبعا. اعتقد الصوت ناصي كان. خلينا نفتح هذني الباقيات. طبعا صناديق كانت عندي حرامات فتحتها. اكو شغله هنا حلوه، من تجي على هذا هنا مال ال season، اكو سلاح هنا جدا رخيص. خلينا نشوف ايش قد عندي اني. لا، ما بعد ما عندي، حرامات، كان اشتريته. راح ينطوني بعد يمتى، ينطوني 30 شده واشتريها. هسه نشوف شنو هاي طلعت لنا. حلو، هاي يقول لك هيك يعني انت فتحته ما شنو هذا القناع، حلو صراحه. طبعا هذه البدلات اللي عندي، هاي طلعت لي هسه جديده، شيء حلو. طانا سلاح جديد يمكن، لا ايه اظنك سلاح جديد جانا، فد شيء حلو ويا هذا الزي اللي جديد، وهذه تنحط هنا، حلو. ونختار اللبسة الجديدة، وينها؟ مو هذه، يعني كثير حلو. نجي نفتح الصندوق هذا اللي انطانا اياه، خلينا نشوف شنو يطلع بيه. اوه بنطلون جديد، حلو حلو. اهم شيء ما طلعوا لي شيء قديم يعني مكرر. لازم اغير البدلة. هو ايه هنا لابسه مثل ما تشوفون، كثير حلو هذا البنطلون. نرهم وياه تيشيرت حتى يرهم. عندي شيء اصفر. طبعا هذا طلع لي من تكمل الانجازات، هذه تكملها 2000 انجاز، ما اعرف شنو هي هاي النقاط تطلع لك هذه اللبسه. ماكو شيء يرهم عليه. ايه تقريبا هذا يرهم، حلو. السوق بلاي كيف تحوله، راح اخلي لكم الرابط بالوصف كيف تحوله الشرح، واذا كيف شو اسمه تعبي البطاقه، اذا عندك بطاقة جوجل بلاي كيف تعبيها، هم كذاك راح لكم الرابط يعني الشرح بالوصف. هذا كان فيديو بسيط بس اشوفكم ال Brawl Pass كيف فتحناه، وحبيت يعني اوضح لكم كيف تفتحوه، والرابط بالوصف اسفل الفيديو. كان معكم اخوكم حسين من قناة المقنع، مع السلامة.